عسلامة ومرحبا بكم. Alors اليوم دونك كيما وعدتكم باش نحكيو على سوجي تري امبورطون اللي هو برشا مقلق برشا ناس مش فاهمين علاش صايره لهم هكا. دونك سوجي هو اخرج من جاتني فكره الى تحقيق الفكره. برشا عباد متقلقين من انه ديما تجيهم افكار اما il ne passe pas à l'action. دونك انا اليوم لهنا باش نفسر لكم شنو هو لو بروسيس وعلاش قاعد يصير هكا لبرشا عباد. دونك قبل ما نبداو دونك نعرف بروحي، انا درة خالد، بزنس كوتش اي اكسبرت ان ويب ماركتينغ. دونك الميسيون تاعي هو ان نخلي كل انسان عنده موهبه والا لقى موهبته انه يحيا بها. دونك هذاك علاش باش تلقاو ديما الهاشتاج بموهبتي احيا. دونك على خاطر فما فرق بين اني احيا وبين اني اعيش. اني احيا هو انه انسان يحيا، هو انه عبد عنده اوبجيكتيف، عنده رساله في الحياه يحب يوصل لها ويحب يسعى لها. باغ كونطخ الانسان اللي جست قاعد يعيش هو انسان لوبجيكتيف الوحيد نتاعو انه يجيب فلوس باش يصرفهم ويعاود يجيب فلوس ويعاود يصرف وفوالا. دونك ما عندوش ان اوبجيكتيف كلير في حياته. فوالا دونك بالنسبه للسوجي تاع اليوم دونك قلنا اللي هو اسمه اخرج من جاتني فكره الى تحقيق الفكره. دونك باش نحكيو على 3 بارتي. اول حاجه علاش قاعد تنقز من فكره الفكره، شنو اللي يخليك يصير فيك هكا، qu'est-ce qui bloque le passage à l'action، علاش ماكش قاعد تحقق في افكارك. Et finalement, la troisième partie, elle est la solution que je vais vous proposer. Comment concrétiser vos idées ou bien comment commencer à concrétiser vos idées. Donc, نبدأ بالpartie الأولى اللي هي علاش تنقز من فكرة الفكرة. Tout au long de ce live باش نحكيو على 2 types de personnes. باش نسمي واحد اسمه رامي وواحد اسمه سلمى، كيما رامي وسلمى متاع قبل السنة الأولى. دونك بالنسبة لرامي علاش ينقز من فكرة لفكرة. بالنسبة لرامي هذايا طفل تجيه أفكار مختلفة dans des domaines différents. دونك باش نفسر لكم اكثر، باغ اكزومبل مره يقول نحب نخدم بروجي نتاع اوبجي دو ديكوراسيون، مره يقول لا نحب نعمل ماكله ونعلبها ونبيعها دون لي مارشي نتاع الارتيزانا، مره يقول لا نحب نعمل حاجات تراديسيونيل، مره يقول لا نحب نعمل ديكوراسيون دانتيريور. دونك رامي هذايا عنده دي زيدي، دونك يجيو بليزيور زيدي اوكي اما هما متشتين برشا. دونك رامي هذايا مش عارف باش يبدا شنية ليدي اللي يخدم بها، شنية ليدي اللي يرجعها بروجي ويخدم بها حياته. دونك هذايا بالنسبه لرامي. توا باش نشوفوا سلمى اللي هي لوتر تيب دو بيرسون اللي يبداو ينقزوا من فكره لفكره. بالنسبه لسلمى هي عندها افكار مختلفه مي ديما تصب في نفس الدومين، ديما تصب في نفس الفكره الرئيسيه. دونك سلمى عندها ان تالون، تعرف التالون تاعها، تعرف وين تحب توصل اما مش عارفه منين تبدا، شنو تعمل. باغ اكزومبل ناخذوا نقولوا سلمى باغ اكزومبل عندها ان تالون دو بانتور، هي بانتر. دونك وكل مره يجيوها افكار مختلفه اما في نفس الدومين، في الدومين دو بانتور. مره تقول نعمل اتولي للصغيرات، مره تقول نعمل سنتر دو فورماسيون، مره تقول نعمل دي فورماسيون اون ليني. دونك كلهم افكار مختلفه صحيح اما يصبوا في نفس الدومين اللي هي البانتور والاكسبلواتاسيون تاع التالون تاعها اللي هو البانتور. دونك عندها ليدي دو باز اما مش عارفه منين تبدا. نجمو نقولوا لي زيدي نتاعها يسون كومبليمونتير، دونك من بعد نجم تستعملهم باش تطور بهم مشروع نتاعها اما باقي ما تنجمش الباس الاكسيون. دونك نرجعوا لرامي. دونك قلنا رامي عنده افكار مختلفه في دي دومين ديفيرون. الهدف منهم كي تجي تشوف معناها في الاخر الهدف منهم هو الفلوس. دونك رامي يلوج على مشروع مربح، يلوج على مشروع يدخل اكثر فلوس، ما يصرفش فيه برشا. دونك الهدف نتاع رامي هو الفلوس. نشوفوا توا سلمى الهدف من الافكار نتاعها هذا هو تطوير الفكره الرئيسيه نتاعها ولا تطوير التالون نتاعها ونفع الناس به.
Donc, لهنا عنا deux personnes différentes. أنا لهنا ننصحكم إن تبدأوا تشوفوا déjà أنتم في أنا équipe رامي ولا équipe سلمى. Donc باش من بعد تعرفوا solution و les parties الآخرين كيفاش باش تطبقوهم على حالتكم أنتم. بالنسبه لرامي علاش ينقز من فكره لفكره زاده؟ على خاطر لي كريتير دو شوا نتاعو ما همش صحاح. دونك رامي هو يلوج على مشروع مربح، بوتيتر يحب ان بوتي بروجي اما يجيب برشا فلوس. دونك همه الوحيد هو الفونت وهو انه يعمل فلوس. نشوفوا سلمى شنو هما لي كريتير دو شوا نتاعها. بالنسبه لسلمى لي كريتير دو شوا نتاعها هو انها يلزم مشروع يكون كبير، تحب ديما تبدا بالكبير، تحب تلوج ديما فينانسمون من بنك ولا من اي انتيتي يعطيو دي بري. ديما سلمى بالنسبه لها ماهيش حاضره، ديما تخمم حتى نزيد في لي كومبيتونس نتاعي، حتى نزيد نشري ماتيريال، حتى نزيد نلم فلوس باش نجم نفينانسي المشروع نتاعي. دونك سلمى تخمم ديما اللي المشروع يلزم يكون كبير، يلزم يكون بوتيتر فما شكون يخمم اللي يلزم يكون مشروع موهر شويه. دونك تخمم في الناس كيفاش باش يخمموا، كيفاش باش يشوفوها لا بيرسيبسيون معناها du projet ou sa perception هي بالذات. دونك الناس باش يقولوا عليا مشروع يلزم يكون كبير. دونك هذا الكل. واللي يخوف في الكام تاع سلمى انه هي تنجم في كي تقدم معناها شويه كي تقعد ديما عندها افكار وانه باس با لاكسيون، نجم تقلق وتفد وتتعب. اي دوكو ال باس من ليتا والكا نتاع سلمى لليتا نتاع رامي اللي هي تولي جوست باش تلوج بروجي اللي يجيب لها فلوس وبرا. Bien sûr, elle va penser beaucoup au risque, donc le risque du projet, d'accord. On va passer la deuxième partie. Qu'est-ce qui bloque le passage à l'action? D'accord, donc Rami عنده أفكار وسلمى عندها أفكار، أما علاش il passe pas à l'action؟ علاش ما يحقوش الافكار نتاعهم هذو؟ حتى كان رامي يلوج على الفلوس عليه فينالمون il passe pas à l'action. البلوكاج هذا يصير في حاجتين. الحاجه الاولى اللي هي المايند سيت، طريقه تفكيرك، لي كرويونس نتاعك وافكارك بيان سور. وثاني حاجه اللي هي لو كوتي استراتيجيك، لا استراتيجي. باش نبداو بالبارتي الاولى اللي هو مايند سيت. دونك لو بلوكاج يصير زاده في المايند سيت. كيفاش يصير في المايند سيت؟ ولا تقول لي انت شنو هو المايند سيت؟ المايند سيت هو افكارك، هو لي كرويونس نتاعك، هي قراراتك. دونك هذا كله هو المايند سيت. دونك كيفاش يصير بلوكاج فيهم؟ هو اترافير لي كرويونس بلوكانت. شو معناها كرويونس بلوكانت؟ لي كرويونس بلوكانت ولا croyances limitantes زاد نسميهم هما افكار تغلغلوا في مخاخنا من صغرتنا، من اللي احنا صغار، من حاجات عشناهم، من دي سيتوياسيون شفنا ناس عاشوا فيهم، بوتيتر من ليدوكاسيون، بوتيتر من العائله، بوتيتر من عباد اثروا في حياتك، من امك، من بوك، من حاجه. دونك هما دي كرويونس اللي تسمع الناس يقولوهم والا تشوف الناس صاروا لهم معناها دي كا ولا دي سيتوياسيون. دوكو انت تبنيت الكرويونس هذيك ووليت تاخذ في قراراتك على اساسهم. دونك لي كرويونس هذوما يبلوك طون باساج على لاكسيون، وما يخليوكش تقدم وتحقق المشروع ولا الفكره نتاعك. ناخذوا باغ اكزومبل بالعربي نسميهم الاصنام زاده. دونك لي كرويونس بلوكانت ولا الاصنام. ناخذوا الكا نتاع رامي وسلمى، نرجعوا كيف دونك باش تعرفوا رواحكم انتوما في انا بارتي. بالنسبه لرامي دونك نرجعوا جست باش نذكركم، رامي هو اللي يجيه افكار مختلفه دون دي دومين ديفيرون، وهمه الوحيد هو انه يجيب فلوس وينجح مشروع بالفلوس.
بالنسبه لرامي لي كرويونس بلوكونت نتاعو تنجم تكون باغ اكزومبل ينجم يقول نستنى في مازلت نستنى في فرصتي، مازلت ما جاتنيش فرصتي، والا نحب نعمل فلوس غابيدمون، يحب ديما مشروع يجيب فلوس فيسا، والا المشكل اللي هو ساعات نوصلوا انه يولي يخمم انه يحب مشروع فلوسه سهله، والفلوس السهله ماهيش حاجه باهيه برشا. ينجم زيد يخمم يقول ما يهمنيش في المشروع، المهم لي شيفر، دونك ما يهموش في لي زيدي، ما يهموش في المشروع، همه الوحيد هو لو شيفر دافير. زيد ينجم يقول في قداش نجم نرجع فلوسي، دونك لا كرويونس البلوكونت لهنا هو انه الفلوس اللي باش يصرفهم قداش باش يدخلوا له، ولا لا بيريود معناها يحبها بتكون بيريود قصيره. من الاخر رامي بالنسبه ليه يحب بروجي تكون فيه كيما نقولوا احنا نقولوا سباقه وجرايه وما تاكلش شعير، معناها يحبوا بروجي ما يصرفش فيه برشا ويدخلوا برشا فلوس في وقت قصير، دونك سكي ان بو ديفيسيل. نمشيو توا لسلمى. دونك سلمى اللي هي تجيها افكار مختلفه اما في نفس الدومين. دونك قلنا اللي هي باغ اكزومبل بانتر، دونك سلمى تخمم اللي المشروع ما ينجح كان ما يبدا كبير باغ اكزومبل. هذه حاجه من لي كرويونس بلوكونت اللي ديما نشوفوهم. سلمى تقول لي حتى نزيد نتعلم، حتى نزيد نطور من لي كومبيتونس نتاعي، حتى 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 نقعدوا ديما في حتى. به سلمى زادت نجم تقول غير يجرب وما نجحش، والا صاحبتي طلبت قرض وما عطاوهاش البنكه. تنجم زادت تقول البنوك ما عادش يعطيو قروض، الوغ كو هما كلهم دي كرويونس، الكلهم دي كرويونس وكلهم باني عليهم قراراتها وهما دي كرويونس ومن با ثبتت فيهم صحاح مش صحاح، جربت ما جربتش. دونك فوالا. شنو اخر تنجم زاده سلمى تولي تخمم اصلا تشكك في نجاح الفكره نتاعها ولا المشروع نتاعها، تولي تخمم في الريسك. تنجم زاده تقول البلاد ماهيش باهيه، بلادنا مش باهيه باش نعمل فيها مشروع سكيفو. تنجم زاده تقول غير يجرب وما نجحش. دونك هذم كلهم دي كرويونس بلوكونت، دي كرويونس اللي مش باش يخليكم تقدموا وتحققوا افكاركم. هذاك علاش انا ننصحكم انه تنحيوا لي كرويونس هذوما. اول حاجه تلوجوا شنو هما لي كرويونس نتاعكم بلوكونت، دونك لازم تتعرف عليهم. تنجم تقعد وحدك هكا كالم شويه وتقعد تخمم اشاك فوا انت تو اساي دو باسي ا لاكسيون، شنو هي الحاجه كي تو بلوك، شنو هي الحاجه اللي ترجعك بالتوالي، شنو هي الحاجه اللي ترجعك انك تشك في الفكره ديجا وتشك في قراراتك ولا الديسيجن اللي خذيتها. دونك فوالا. ثاني حاجه هو انك تعرف ديجا انت في الكام تاع رامي ولا في الكام تاع سلمى، باش تعرف انت كيفاش قاعد تخمم شنو هما لي كرويونس بلوكونت نتاعك. وثالث حاجه هو انه تبدا تخدم عليهم. دونك كيفاش نخدموا على لي كرويونس بلوكونت هو انه نحيوهم. دونك تحكي بينك وبين روحك تقول الكرويونس هذه غلطه وتعوضها بكرويونس جديده. دونك ما يلزمش زيد نحيو جوست الكرويونس، لا يلزم نعوضوها بكرويونس بوزيتيف جديده. على خاطر باغ اكزومبل كي نحي شجره انا من الارض باش تقعد حفره، يلزمني نزرع فيها شجره اخرى سينو باش يطلعوا اعشاب طفيليه اللي هما دي كرويونس نيجاتيف باش يعبيونا مخاخنا. دونك فوالا. دونك كملنا البارتي تاع البلوكاج. جوست اون بتيت ان بتي كونساي. دونك انا ننصحكم باش تبداو باللي موجود، ابدا باللي عندك، ما تستناش باش يزيدوا لي كومبيتونس، ما تستناش حتى الدوله توفر لك حاجه، ما تستناش حتى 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 هذوك حتى نكمل قرايتي، حتى يولي عندي فلوس، حتى دونك هل حتى هذم الكل اون اساي دو لي إليميني. على خاطر الشجرة المثمرة تبدأ من بذرة، وإذا أنت باش تقعد تلم في البذور، لم فيهم كدس فيهم البذور باش يفسدوا، ما باش توصل حتى شيء. دونك هذه بالنسبة للمايند سيت.
نتعداو توا للبلوكاج اللي يصير في الاستراتيجي. ولهنا باش نحكيو على استراتيجي. اش معناها استراتيجي بريفمون؟ الوغ استراتيجي هي اني جو باس من سيتواسيون ا اللي هي سيتواسيون اكطويل نتاعك توا لا سيتواسيون بي اللي هي سيتواسيون فولو اللي هي لو ريف نتاعك ولا مشروع كيفاش تحبه يكون ولا. دونك فوالا دونك لو باساج من ان بوين ا لبوين بي. المشكل اللي بالنسبة لرامي ولا لسلمى البلوكاج يصير في الاستراتيجية على خاطر فما ان مونك دو استراتيجي. ميم نوصلوا نقولوا حتى ما فماش استراتيجي pour passer de leur situation actuelle اللي هي الA la situation voulue اللي هي الB. دونك ناخذوا كالعادة l'exemple نتاع رامي ونتاع سلمى. دونك في الكوتي استراتيجيك رامي باغ اكزومبل اللي هو عنده افكار مختلفه في دي دومين ديفيرون ويلو جوست باش يعمل فلوس. رامي ما عندوش ديستيناسيون. دونك ديستيناسيون نتاعو ماهيش كلير. مره يقول نحب نمشي للبي، مره يقول نحب نمشي للسي، مره يقول نحب نمشي للدي. دونك ما عندوش حاجه كلير في مخه. رامي زاد عنده ان سول اوبجيكتيف سي دو فير دو لارجون. اما المشكل زاد اللي هو ميم بور فير دو لارجون ما عندوش استراتيجي. دونك ما يعرفش روحو شنو باش يعمل فلوس. رامي زاد ينقز من ديستيناسيون الاخرى، من بروجي الاخر، من بوين لبوين. دونك مش عارف روحو وين ماشي. رامي زاد المشكل اللي هو يتخيل اللي البوين بي ولا البوين سي هو اللي باش يجيه مش هو اللي باش يسعالو. alors que c'est le contraire. هو لا ديريكسيون من الA للB. دونك مش هو باش يقعد يوقف في الA والB تجيه لديه. دونك هذا بالنسبه لرامي. بالنسبه لسلمى دونك سلمى هي اللي تجيها افكار مختلفه في نفس الدومين، اللي عندها تالون تعرف وين تحب تمشي، تعرف لو بوين بي نتاعها شنو هو. دونك سلمى مشكلتها ان باس با على الاكسيون على خاطر ما عندهاش اون استراتيجي، ما تعرفش كيفاش باش تمشي للبوين بي، تعمل في دي اكسيون الياتوار، ما عندهاش بروسيس، elle n'a pas de plan d'action. ما تعرفش شنو ما لي زاكسيون اللي باش تعملهم، شنو اليوم باش نعمل، غدوه شنو باش نعمل، شنو اللي باش يوصلني للبوين بي لي زيتاب. باش نزيد نفسر لكم نعطيكم اكزامبل. اذا انا مثلا نحب نمشي للجابس، اذا انا ما عنديش دي استراتيجي وما عنديش البلان داكسيون نتاعي باش نمشي للجابس، دونك باش نقعد نخمم زعما نمشي في لواج، زعما نمشي في تران، لي قالوا لي البوس الكونفور خير، حتى لين يفوتني الوقت ونقعد قاعده في الدار. كيف بالضبط بالنسبه للكا نتاع الناس اللي في نفس الكا نتاع سلمى. دونك يعرفوا البي شنية اللي هي في الاكزامبل نتاعي جيبس، اما ما عندهمش استراتيجي باش يخلطوا لها. دونك فوالا جيسبر كو سي كلير. بي سلمى حاجه اخرى. سلمى تحب elle veut avoir les moyens نتاع. Donc je reprends. Donc Salma, elle veut avoir les moyens de B, donc ta situation voulue, alors que هي في situation A. وهنا moyens نقصد بها les moyens financiers, فلوس، matériel, compétences. donc لهنا نقول لها ابدا بشويه، ابدا انت معناها حط روحك راك في البوين A، ما زلت ما خلطتش للبي. دوكي تخلط للبي تنجم وقتها تطور مشروعك بالفلوس اللي عندك، باللي compétences اللي عندك، بالبلوس اللي عندك بارابور للA. دونك فوالا هذايا بالنسبه للبلوكاج. دونك جوست بور ريكابيتولي، اي انسان عنده فكره ومش قاعد يحقق فيها راهو عنده بلوكاج في حاجتين. قلنا المايند سيت اترافير لي كرويونس بلوكانت، اي في الكوتي استراتيجيك اللي هو سوا ما يعرفش الديستيناسيون نتاعو وقاعد هكاكا ينقز من فكره لفكره، سوا يعرف الديستيناسيون نتاعو اما مش عارف كيفاش يبدا، مش حاطط استراتيجي وان بلان داكسيون باش يخلط بيه. ديما خذوا في اكزامبل انه باش تمشي من بلاد لبلاد شنو يلزمني نعمل. دونك
في النورمال باش نمشي لقابس يلزمني نخرج من الدار، نهز دبشي نخرج من الدار، نمشي للستاسيون تاع اللواج ولا نهز كرهبتي ولا اي حاجه، نشوف البلايك منين باش نمشي، يمين يسار باش نطلع على القنطره الفلانيه باش نمشي في ديريكسيون نور ولا سود. دونك هذم هما كلهم سي لا استراتيجي اي لو بلان داكسيون. بي نتعداو توا للتروازيام بارتي اللي هي لا سوليوشن. دونك لهنا باش نفسر لكم جوست لو بروسيس ان جينيرال اللي هو سر نجاح اي فكره وسر تحقيق اي فكره، ومن بعد نتعداو للكا نتاع رامي وسلمى، وكل كا باش نعطيه اون سوليوشن ادابتي للسيتواسيون نتاعو. دونك بور معناها بور فوز ايدي، سر نجاح اي فكره هي انه تلقى قيمه une valeur اللي باش تقدمها للناس، تنفع بها الناس، واتخافير هذاك الكل باش تعمل مشروعك وفكرة مشروعك باش تكون قايمة على الفالور ولا القيمة هذيك. باش نزيد نفسر لكم شوية، تقول لي انت ايش معناها قيمة وكيفاش باش نلقاها الفالور نتاعي واللي باش ننفع بها العباد. Eh bien c'est très simple. C'est un petit exercice à faire اللي هو تاخذ ورقة تعمل فيها 3 كولون. الكولون الاولى باش تحط لي كومبيتونس نتاعك، انت فاش فالحه كيما نقولوا ولا فاش فالح في الدنيا هذه، شنو هو اللي تعملوا هكا رابيدمون، شنو هو اللي تشيخ عليه. دونك تحط توت لي كومبيتونس اللي عندك، كل شيء معناها ما تقولش هذه كومبيتونس حكايه فارغه، بالعكس راهو لي كومبيتونس الباز تاع الكومبيتونس نتاعك هما الحاجات اللي فريمون انت مش عاطيهم قيمه، معناها ما تعملهم معناها سان بونسي، فهمت، من غير ما تخمم حاجه سهله بالنسبه ليك انت وحاجه بديهيه. في الكولون الثانيه باش نحطوا لي زيدي نتاعنا، حتى كانك في الكام تاع رامي ميسالش نجم تحط لي زيدي نتاعك الكل دو تو لي دومين، ميسالش معناها ما فما حتى مشكل، نحطوهم الكل. اي فكره جاتنا، اي فكره مشروع، اي فكره تطوير مشروع في الكام تاع سلمى، اي فكره نحطها في الكولون نيميرو 2، ومن بعد نمشي في الكولون نيميرو 3 نحط لي تالون تاعي. بيان سور راهو فما فرق بين لي تالون وبين لي كومبيتونس، تو مره اخرى نحكيو عليهم بلوس اون ديتاي. نجي في الكولون 3 ونحط لي تالون تاعي الكل. لي تالون كيفاش تنجم تلقاهم؟ بتاتر هو انك تحط الحاجات اللي تعملهم وانت عامل جو، اللي تعديو سوايع وانت تخدم في الحاجه هذيك ولا تعمل في الحاجه هذيك وما غير ما تفيق بالوقت، اللي تعديو سوايع وما تحبش تهز يديك من الحاجه هذيك اللي تخدم فيها. باغ اكزومبل كو سو سوا راهو تالون معناها ماهوش حاجه اللي كان الكوتي ارتستيك، معناها فما برشا حاجات معناها ينجموا يكونوا في التالون وما همش لي للكوتي ارتستيك. خمموا مليح هكا، حلوا مخخكم بالكدا بونسي اوت اوف ذا بوكس، ما تخليوش روحكم ليميتي هكا في حاجات وفي تو سكي ستاندار، معناها خمم مليح تلقى لي تالون تاعك. من بعد ما حضرت انا لا ليست لي 3 ليست نتاعي، نشوف شنو هما الحاجات اللي فما انترسيكسيون بيناتهم، شنو هما الحاجات اللي يتعاودوا، شنو هما الحاجات اللي يكملوا بعضهم. كي تعمل الاكزرسيس هذا تو بشويه راه ما يتخدمش كان في نهار، معناها تنجم تقعد حتى جمعه شهر حتى اكثر وانت تخدم على القيمه نتاعك اللي باش تقدمها، معناها كل مره تطورها، كل مره تحسنها، كل مره تجيك حاجه جديده في مخك باش تحسن القيمه نتاعك. دونك ديك لقينا القيمه نتاعنا، دونك باغ اكزومبل في الكام تاع سلمى تنجم تكون قيمه الجمال، القيمه الجماليه، على خاطر هي بانتر ولا تحب تخدم على لي كولور، تحب تخدم على تو سكي ارتستيك. دونك هذه باغ اكزومبل قيمه. دونك ديك تلقى القيمه نتاعك توظفها، لازم توظفها، تقول شنو كيفاش باش ننفع الناس بالقيمه هذه، شنو هي الحاجه اللي باش تخليني ننفع الناس بالقيمه هذه، كيفاش باش نوظف القيمه اللي لقيتها في نفع الناس. وبيان سور لازم تعرفوا على قد ما تنفع الناس على قد ما لي ريزولتا من بعد يجيو وحدهم والفلوس يجيو وحدهم. انت خمم في القيمه وما يهمكش في الفلوس، من بعد الفلوس تجي وحدها. ديك نعرف انا كيفاش باش نوظف القيمه نتاعي هذه وكيفاش باش ننفع بها الناس، تو بشوية فكرة المشروع متاعي توضح وتبدأ تتكون ويولي البازل يكمل بشوية.
ب دونك ديك عرفت المشروع فكرة المشروع متاعي يلزمني زاده نخدم شوية على المايند سيت واستراتيجي على خاطر المايند سيت سي تري امبورطون هو اللي يخلينا باش ناخذوا لي بون ديسيزيون. ب كيفاش نخدم على المايند سيت دونك il faut éliminer les croyances bloquantes. اللي يحب ينجم يبعث لنا dans les commentaires ويقول انا نحب على l'exercice نتاع الكرويونس بلوكانت comment éliminer les croyances bloquantes وتانا بعثوه لكم en privé. Donc il faut premièrement éliminer les croyances bloquantes et les remplacer par des croyances positives. وثاني حاجة هو انك ما تبداش من الصفر اما ابدا باللي عندك. انا ما نحبش كلمه بديت من الصفر على خاطر كل انسان عنده حاجه بدا بها ما فماش عبد بدا من الصفر معناها بتاتخ يقصدوا صفر بالفلوس اما راهو اللي في المخ اغلب برشا من الفلوس. Donc voilà, donc قلنا أول حاجة éliminer les croyances bloquantes, les remplacer par des croyances positives. وثاني حاجة هي ما تبداش من الصفر أبدا باللي عندك راهو كي تجي تشوف تلقى عندك برشا حاجات نجم تبدا بهم. ب في الكوتي استراتيجيك اول حاجه يلزمني نعرف انا وين يلزمني نعرف لو بوين ا نتاعي انا وين توا لازم نعمل ان دياغنوستيك نتاع لي كومبيتونس نتاعي نتاع لي بوين فور نتاعي لي بوين فيبل نتاعي زاد يلزم نعرف انا وين اكزاكتومون لا سيتوياسيون اكطويل نتاعي شنو اللي قلقني شنو اللي شيخني دونك هذا الكل سي لا سيتوياسيون اكطويل اللي هي الا قبيله سميناها. ثاني حاجة في الكوتي استراتيجيك هو نحب يلزمني نعرف لو بوين بي وين نحب نوصل بالمشروع نتاعي. اوكي عرفت فكرة المشروع نتاعي اما وين نحب نوصل بها هي معناها ما يكفيش اني يكون عندي فكرة مشروع كهو اما وين نحب نوصل البي نتاعي شنية بي و d'accord donc la troisième partie في الكوتي استراتيجيك هي لو بلان داكسيون كيفاش باش نمشي من بوين ا اللي انا فيه توا للبوين بي اللي بنحب نوصل له. باغ اكزومبل كيف انا عملت لو دياغنوستيك نتاعي لقيت عندي دي بوين فابل ولا لقيت عندي اون كومبيتونس اللي يلزم تكون عندي باش نوصل للبوين بي نجم نحطها في البلان داكسيون تاعي نقول انا توا باش نبدا بالموجود اما بعد شهر ولا شهرين راني باش نعمل الفورماسيون الفلانيه ولا باش نتعلم الحاجه الفلانيه. دونك مش لازم راهو لي فورماسيون يكونوا كان بالفلوس اليوتيوب معبي دي توتوريال ودي فورماسيون دونك ما تخليش روحك مربوط بما عنديش فلوس وما نجمش نعمل فورماسيون ما نجمش نقدم في حياتي يلزمني فلوس لا هذا كله ما عادش باش نخموه هكا. دونك يلزم تحط دي بلان داكسيون في حياتك شنو يلزمك تطور شنو يلزمك تعمل وين باش تمشي باش تبدا تحقق الفكره نتاع المشروع نتاعك ولا باش تعمل لي بابي نتاع الشركه نتاعك ولا دونك هذا الكل يلزمك تعملو سو فورم دو بلان داكسيون النهار وقتاش باش نمشي شنو باش نعمل لشكون باش نمشي شنو الكومبيتونس اللي باش نعملها وين باش نتعلمها دونك هذا الكل vous devez le lister. دونك وهذاك هو لو بلان داكسيون. ب تو باش نتعداو لا سوليوشن ادابتي للكا نتاع رامي والكا نتاع سلمى. باهي ناخذوا الكا نتاع رامي دونك نذكركم رامي هو الطفل اللي عنده برشا افكار في دي دومين ديفيرون اللي مشكلته هو انه يحب على فلوس باش هو عادي معناه اي انسان يحب على فلوس اما انا ننصحكم ما تخموش في الفلوس ما تخليوش ليدونتيتي نتاعكم تكون فلوس خليو ليدونتيتي نتاعكم هي القيمه والفالور اللي باش تنفع بها العباد. دونك لا سوليوشن بالنسبه لرامي هو يلزمو ابار انه يخدم على المايند سيت واستراتيجي هو يلزم يلوج القيمه نتاعو. اول حاجه يلزم يلوج القيمه ولا الفالور نتاعو كيما عطيتكم ليكزرسيس قبيله نتاع لي 3 كولون دونك هذاك تنجم تطلع به القيمه نتاعك وبيان سور تنحكيو فيها في فيديو اخرى نفسر لكم اكزاكتومون كيفاش تلقاو القيمه نتاعكم. دونك هذه اول حاجه بالنسبه لرامي. ثاني حاجه هو il doit travailler sa relation avec l'argent. دونك كيما قلت ليدونتيتي ما يلزمهاش تكون فلوس يلزمها تكون القيمه. دونك رامي كي باش يخدم على لا ريلاسيون نتاعو افيك لارجون باش يخدم على لي كرويونس نتاعو زاد اللي هما لي للفلوس باش يلقى علاش هو يخمم هكاك شنو صار قبل
peut-être شاف واحد من عائلته صارت له مشكله خاطر ما عندوش فلوس ولا يلزم يلوج منين جايين لي كرويونس هذوما ويبدلهم ويخدم لا ريلاسيون نتاعو مع الفلوس. هذه بالنسبه للرامي. بالنسبه لسلمى، سلمى هي بتتخ في نيفو اعلى شويه من رامي، اللي هي عندها ديجا القيمه، تعرف القيمه نتاعها شنية، اما مشكلتها اللي هي ماهيش مفعلتها. دونك سلمى لهنا يلزمها تفعل القيمه نتاعها وتحولها لمنفعه. دونك ديكو تفعلها وتحولها لمنفعه، elle va passer من بعد للغراتيتود اللي هي ثاني ايتاب، اللي هي يلزمها تبدا بالموجود وما تستناش حتى. دونك ابدا انفع الناس على اترافير الفالور نتاعك ولا القيمه نتاعك، تو بشويه يكبر مشروعك وتكبر افكارك وتنجم تحقق اللي انت تحب عليه. دونك خاطر اذا ربي زرع فيك فكره راك قادر باش تحققها في معناها افيك لي كومبيتونس اللي عندك توا، بالموجود توا تنجم تحققها الفكره هذيك بطريقه او باخرى. دونك فوالا juste pour récapituler. Voilà, un dernier conseil, c'est que القيمة كي تبدا عندك قيمة تبدا عندك موتيفاسيون. برشا عباد يبداو يلوجوا كيفاش نبدا عندي موتيفاسيون باش نكمل المشروع نتاعي ولا نوصل للي نحب عليه انا. الموتيفاسيون سي سامبل، هي القيمة. ديك تبدا عندك قيمة تحب تنفع بها الناس وتحب تقدمها لأكثر عدد ممكن من الناس، الموتيفاسيون باش تكون موجودة وباش تبدا شيخ. معناها tu passes من البوان A للبي للسي للدي ما عندك حتى مشكل. ديك توصل للبوان بي باش تجيك افكار اخرى باش توصل للسي، ومن بعد باش تجيك افكار اخرى باش توصل للدي، باش تكون ثنيتك سهله وفاسيل. دونك اترافير بيان سور القيمه والنفع، سورتو النفع. وديجا دونك ديك بدا رمضان حطيت بوست انا قلت لكم ابداو خموا في النفع باش تنفعوا الناس في رمضان، راهو il est très important. دونك فوالا فوالا. دونك كملنا اللايف نتاعنا. بالنسبه للناس اللي عندها اسئله تنجم تسالهم في لي كومونتير، تنجموا تبروبوزيو علينا دي سوجي عندكم فيهم مشاكل ولا معناها تحبوا تطوروا روحكم في حاجات نجموا نعملوا فيهم دي لايف اخرين. فوالا دونك استناونا في اللايف الجاي الاثنين الجاي ان شاء الله 14h30 كالعاده. وفوالا ميرسي بوكو، ان شاء الله نكون فدتكم.